السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله نكملو الكور ديال اتوميستيك على الموقع www.exomaroc.com. اليوم إن شاء الله غادي نشوفو لا كوش دو فالونس. قبل ما ندخلو لي كوش دو فالونس خاصنا نفهمو واحد الحاجة مهمة وهي لي غاز غار. دونك هاد لي غاز غار شرحناهم في واحد البارتي ولكن ما تعمقناش فيهم. دونك سي كوا سا لي غاز غار؟ لي غاز غار عندنا ستة لي غاز غار خاصهم يكونوا محفوظين. غاز لي غاز غار الوغ لي غاز غار عندنا ستة لي غاز غار. عندنا الهيليوم، هادو خاصهم يكونوا محفوظين. الهيليوم كاين النيون، ورا النيون كاين الارغون، ورا الارغون كاين الكريبتون، ورا الكريبتون كاين الكزينون، ورا الكزينون كاين الراديوم. دونك ستة خاصهم يتضبطوا ويتحفظوا. شكون هما لي غاز غار؟ لي غاز غار هما اللي ما كيديروا لنا لا رياكسيون شيميك، ما كيتفاعلوا لنا ما والو، كيكونوا ستابل مستقرين، ما كيقلبوش على الاستقرار. يعني انهم كيكون دوك لي زوربيتال اللي فيهم كيكون كاملين كما كنقولوا كيكونوا ساتوري عامرين كاملين بلان صافي، كيكونوا ستابل. سي بيان. عندنا في هذاك في الطابلو بيريوديك هما اخر اليمون، اخر ستاب كيكون عندنا في الطابلو بيريوديك هما هادو كيتسموا لي غازغ، يعني مستقرين. جميع الاليمون اللي كيكونوا بحال الاكسجين الازوت اكسيتيرا كاملين كيحاولوا انهم يوليو بحال هادو، بحال هاد لي غاز هادو كيحاولوا يوليو مستقرين، يوليو بحال هاد لي غاز غار. سي بيان. هاد لي غاز خاصنا نحفظوهم لانهم محتاجوهم بزاف بالنسبه لاكوش دو فالونس. لي غاز عندنا ستة. سي بيان. عندنا الهيليوم، النيون، ارغون، كريبتون، الكزينون والراديوم. سي تري بيان. الوغ دابا نشوفو لي زيكترون اللي فيهم. الوغ الهيليوم عنده دو الكترون. سي بيان. النيون عنده شحال من الكترون؟ عنده 10 لي زيكترون. الارغون عنده 18 الكترون. الكريبتون عنده شحال؟ 36 الكترون. الكزينون عنده 54 الكترون. الراديون عنده 86 الكترون. سي. الوغ كما كنشوفوا الا درنا هنايا لا كونفيغوراسيون الكترونيك غادي نلقاو ان جميع لي زوربيتال اللي كاينين في هاد لي غاز غار كاملين ستابل، يعني انهم بلان، يعني انهم ساتوري. سي بيان. الوغ نديروها احنا. دونك نديرو لا كونفيغوراسيون الكترونيك. لا كونفيغوراسيون الكترونيك باش نديروهم خاصنا ديما نرسمو جدول باش اننا ما ننساوش. الجدول كما قلنا 1 اس 2 اس 3 اس 4 اس 5 اس بحال هكا ونمشيو 6 اس 7 اس 8 اس وكنحبسو. سي بيان. كنهبطو واحد السطر وكنبداو عاوتاني كاينه اس وكاينه بي وكاينه دي و اف. صافي. كنبداو عاوتاني بي، جوج بي، 3 بي، 4 بي، 5 بي، 6 بي، 7 بي. سي بيان. كنحبسو هنا. كنعاودو نهزو عاوتاني السطر الاخر ونبداو بالدي، 3 دي، 4 دي، 5 دي، 6 دي، 6 دي، ورا دي كاينه اف، 4 اف، اي 5 اف. صافي. وكنحبسو هنايا. وباش نديرو لا كونفيغوراسيون الكترونيك كنمشيو هكا. دونك لا ريغل دو كليشكوفسكي هادي كتسمى ريغل دو كليشكوفسكي، كتسهل علينا كيفاش اننا نلقاو لي زوربيتال اللي عندهم انرجي صغيره حتى اللي عنده كبيره بالترتيب. صافي. الوغ هذا خربقنا شويه ولكن سي سامبل راه شرحنا هادشي راه شرحناه. سي بيان. الوغ نبداو باول حاجه. عندنا جوج الكترون، نبداو من هنايا. واحد اس لي زوربيتال ديال هذا واحد اس او كاري. صافي. عندك جوج الكترون، عندك هنا واحد اس او كاري. سي بيان. ها هو هذا لا كونفيغوراسيون الكترونيك ديال هاد ديال الهيليوم هو واحد اس او كاري. سي بيان. كما كنشوفوا ان هاد لي زوربيتال اس بلان كامل. صافي. كنقولوا ان اس فوقاش كيكون بلان كامل كان فيه جوج الكترونات، بي فوقاش كيكون بلان الا كان فيه 6 الكترونات، دي فوقاش كيكون بلان الا كان فيه 10 الكترونات، اف فوقاش كيكون بلان الا كان عنده 14 الكترونات. صافي. راه كاين ورا اف كاين جي اش اكسيتيرا. راه داكشي حنا كندرسو الى هذا الربع. صافي. هادشي راه شرحناه. نمشيو للنيو. غنوريكم لا ميثود كيفاش اننا نحفظوا هادشي. اصبر بدا نكتبوا لا كونفيغوراسيون. لا كونفيغوراسيون الكترونيك بالنسبه للنيو 10. دونك كنبداو بهادي واحد اس او كاري، ورا واحد اس او كاري اش كاين جوج اس او كاري، ورا جوج اس اشنو كاين جوج بي
6. دونك الا حسبنا 6 7 8 9 10 كنحبسو هنايا صافي. دونك باش تعقلوا عليهم هادي ان بوندون. شوف معايا هاد الاولى راه ساهله، الهيليوم راه عنده جوج الكترونات صافي راه سي سامبل وحافظين. هادي النيون اخر اوربيتال باش كيسالي هو جوج بي 6 صافي اخر اوربيتال. هذا عاوتاني الارغون اخر اوربيتال هو 3 بي و6. الكريبتون لا ميم ميثود 4 بي و6 باش كيسالي. هذا كيسالي ب 5 بي و6 وهذا كيسالي ب 6 بي و6. غتقول لي علاش كنحتاجو هادو؟ كنحتاجوهم بزاف باش حيت كيعطينا البروف ان نديرو واحد لا كونفيغوراسيون الكترونيك بحال هاد الكتابه كتسمى لا كونفيغوراسيون الكترونيك ديال واحد الاليمون. كنلخصوه بهاد الكتابه هادي. غنديرو زيكزومبل دابا شويه. دونك نكملو كما كنشوفوا ان هادي جوج بيست سالات بها. الا جينا 18 لا ميم ميثود غادي نبداو. يلا سير معنا واحد اس او كاري جوج اس او كاري جوج بي و6. فاش حددنا فين راه جوج بي؟ هي جوج بي و6. اشنو وراها 3 اس او كاري ورا 3 اس او كاري. اشنو عندنا تما 3 بي و6 كنحبسو هنايا. دونك الا جينا نحسبو لي زيكترونات هنايا 6 7 8 وزائد 10 هي شحال؟ 18. فاش كتسالي هادي كتسالي في 3 بي و6 صافي. لا ميم ميثود بالنسبه للكريبتون صافي. بالنسبه للكريبتون لا ميم ميثود واحد اس او كاري جوج اس او كاري جوج بي و6 3 اس او كاري 3 بي و6 3 بي و6 وراها 4 اس او كاري ورا 4 اس او كاري 3 دي اس 10 ورا 3 دي اس 10 4 بي و6. دونك داكشي كنمشيو بالترتيب كما كنشوفوا. اخر اليمون عندنا هو 4 بي و6. لا ميم ميثود بحال بالنسبه لهادي حتى هي. غادي نمشيو حتى نوصلوا ل 5 بي و6 وهادي حتى هي غادي نمشيو حنا ماشيين بهذا الترتيب هكا حتى نوصلوا 6 بي و6. شوف اللي ما كانش حاضر في الحصص الفاتين يمشي راجع يمشي يشوف الحصص الفاتين باش يفهم هذا الكتاب ديال الجدول هكا واش سي سامبلومون وكيفاش اننا كنديروا هاد لا كونفيغوراسيون الكترونيك. هادشي راه المراجعه سي بيان. حنا كنشوفوا دابا لا ميثود كيفاش نحفظوا هادو. دونك كيفاش نحفظوا هذا كتحفظ الترتيب ديالهم الهيليوم النيون ارغون كريبتون كزينون اي راديوم سي سامبلومون كتحفظوا صافي. دونك هذا جوج الكترونات 10 18 36 54 86 سي بيان. هذا كيسالي جوج الكترونات ساهل. هذا كيسالي اخر اوربيتال عنده هو 2 بي 6 3 بي 6 4 بي 6 5 بي 6 6 بي 6 سي بيان. علاش كنحتاجوا هاد لي غازغا؟ هاد لي غازغا هما اللي كنقدروا بوحدهم اللي نلخصوهم بالنسبه لواحد الاليمون. اكزومبل واحد الاليمون على صور عطانا زد ايكال 48. يلا قال لك عطانا واحد الاليمون عنده زد كتساوي 48 ياك قال لك حطوا لا كونفيغوراسيون الكترونيك انت كترسم هذه. دونك شنو كدير؟ اول حاجه كتشوف شكون هو اللي قريب الالكترونات اللي قريب لهذا صافي يكون صغير عليه وقريب ليه. دونك الا جينا نشوفوا 36 هي الاقرب وحده. 54 راه كبير عليه ما كنديروش. اللي كبير عليه ما كنديروش 54 86 لا كنشوفوا اصغر واحد واللي قريب ليه هو اصغر واحد هما هادو 36 18 10 2 كنديروا اللي كبير فيهم. شكون هو 36 هو اللي قريب ليه. يعني شكون اللي 36 هو الكريبتون. كنديرو كريبتون كا ار هكا سي بيان. وكنكملوا كيفاش نكملوا؟ حنا كنعرفوا الكريبتون كيحد فاش في 4 بي و6. كتشوف انت فين راه 4 بي و6 4 بي ها هي 4 بي و6 اش وراها 5 اس وكتكمل 5 اس او كاري. كنعرفوا ان هذا شحال عنده 36 دونك هذه 37 38 دونك 38 خاصنا 10 صافي. 4 بيس كنمشيو هنايا كتعطينا 3 فاش حددنا مشينا 4 بي اس 6 كتعطينا 4 دي اس 10 4 دي اس 10 هاي. دونك حنا كنحبسو. دونك كنعرفوا ان كريبتون كيساوي شحال 36 زائد 18 هي 48. دونك ها هي لا كونفيغوراسيون الكترونيك ديال هاد زد ايكال 48. كاين الميثود اخرى انك هاد بلاصه الكريبتون كتكتب هادشي كامل عاد كتبع على هاد صافي. هذه كتسمى الكتابه العاديه.
ياك كونفيغوراسيون الكترونيك. ولكن غيال الحقيقيه، لا كونفيغوراسيون الكترونيك الحقيقيه الغيال راه شرحناها، هي اننا خاصهم يكون هادو كيكونوا مرتبين، هادو هاد الطبقات كيكونوا مرتبين 4 عاد 5. دونك يعني انها كتكتب على الشكل هذه هي غيال لو كونفيغ. الا كتبنا لو كونفيغاسيون غيال راه خاصك راه تكتب له هادي تطبق عليها، خاصك تكتب له وترتب له هادو. يعني كتسبق 4 هادشي راه شرحناه، 4 دي أس 10 عاد وراها 5 اس او كاري. هذه كتسمى كتسمى لو كونفيغوراسيون غيال، وهي اللي كنحتاجو باش نلقاو لا كوش دو فالونس. سي بيان. دونك نورمالمون لا كوش دو فالونس شكون هي؟ لا كوش دو فالونس هي داكشي اللي بقى بلا هادو. دونك كتلقى واحد الاليم بحال هاد 48 ياك. دونك لا كوش دو فالونس هي كتكون بحال هذا اكزومبل، كتكون بحال هذا، ولكن ماشي 100% كتكون بحال هذا. صافي غير حنا نفهموها، نوريكم لوكا كيفاش اننا نحددو. صافي بحال ان كنحددو هنايا الكريبتون، داكشي اللي ورا الكريبتون كيتسمى لا كوش دو فالونس. ولكن كاينين لوكا، غنشوفو دابا لوكا باش اننا نفهمو مزيان، نفهمو كيفاش. غنعطيو اكزومبل. دابا فهمنا علاش كيصلحوا هاد لي غازغا كنلخصو بهم لا كونفيغوراسيون الكترونيك ديال الاليمون. بلاصه انك انت ما تكتب هاد السطوره كاملين، انت كتشوف شكون الاليمون اللي صغير عليه وقريب ليه. بحال هذا 48 الكترون، بلاصه حتى تبدا من هنا واحد كتمشي انت الاقرب واحد. وكنعرفوا باش كيساليو، ها هي لا ميثود سي سامبلومون. هادشي خاصكم نضبطو. الوغ نمحيو هادشي ونكملو، نخليو هادشي اللي نحتاجوه. دونك اشنو قلنا اكزومبل بحال زد ايكال، نديرو حنا زد شي حاجه بسيطه ايكال 9. صافي ها هو زد ايكال 9. هاد زد ايكال 9 كنشوف شكون هو اقرب واحد ليه. سي بيان هذا 10، شكون اللي قريب عليه؟ هذا راه كبير عليه 10، كبير عليه ما كنديروش. اللي كبير عليه ما كنديروش. شكون اللي بقى جوج هو اللي قريب عليه، هو الهيليوم. كنديرو الهيليوم. سي بيان الهيليوم عنده جوج، كيحدد في ان اس. وكنكملو جوج اس او كاري وجوج بي وس شحال. عندنا هنا جوج زائد جوج هي 4 باش نوصلو لتسعود شحال 5. سي سامبلومون هادشي راه شرحنا. صافي دونك هذا هو اللي كيتسمى لي كوش دو فالونس. هذا هو اخر واحد كيتسمى لي كوش دو فالونس هذا. لان هنايا عندنا جوج ما عندناش شي كا ولا شي حاجه، كيكونوا نفس الارقام. هنايا ما كيكونش عندنا لوكا. فوقاش كيكون عندنا لوكا الا كانوا مختلفين. الا كان عندنا 3 وهنا جوج، هنا 3 وهنا جوج، تما كندير واحد لوكا باش اننا نعرفوا لا كوش دو فالونس. هذه كتسمى لا كوش دو فالونس. كوش دو فالونس. حنا كاع ما شرحناش سي كوا سا كوش دو فالونس، سي سامبلومون نشرحوها دابا. عندنا النوايو، هذه هي النوايو ياك. كيدور عليها واحد الطبقات، واحد لي كوش. هاد لي كوش هادو نديرو حنا 3 لي كوش بحال هكا اكزومبل. لي كوش الاولى لو ماكسيموم كتهز جوج الكترونات. صافي لي كوش الثانيه لو ماكسيموم شحال كتهز؟ جوج او كاري هي 4 في جوج هي 8، كتهز 8 الالكترونات ياك. لي كوش الثالثه حنا نقولوا فيها غير جوج الالكترونات. صافي حاده هنايا عندنا واحد لاطوم اللي كتكتب على الشكل فيها 8 9 10 11 12 فيها 12 الكترون. صافي دونك سي بيان. هاد لي كوش لا ديغنيير، شوف معايا، لي كوش لا بلو اكسترن وهي الاخيره كتسمى كوش دو فالونس. كوش دو فالونس. صافي الكوش الاخيره كتسمى لي كوش دو فالونس. وهاد لي كوش هادو اللي كيكونوا لداخل اللي قريبين للنوايو، كيكونوا قراب للنوايو، كيكونوا قراب لهاد النوايو هادو، كيتسماو لي كوش دو غور. كوش دو غور. صافي هادي كيتسماو كوش دو غور، هما كيكونوا قراب للنوايو. وهادي الاخيره كتسمى لو كوش دو فالونس. سي تري بيان. علاش كنصلحوا هاد لي كوش دو فالونس؟ هاد لي كوش لي فالونس، هاد الالكترونات اللي فيهم كيتسماو الكترون دو فالونس. صافي هاد لي كوش دو فالونس الالكترونات اللي فيهم، هاد جوج الكترونات كيتسماو الكترون دو فالونس. وهاد الالكترونات اللي كاينين في لي كوش دو غور كيتسماو الالكترون دو غور. سي تري بيان. الوغ دونك علاش كيصلح هاد لي كوش دو فالونس؟ دونك هاد الالكترونات اللي فيهم كاين كما كنقولوا يقدروا يتفقدوا. فهمتي؟ تعطيهم غير واحد الطاقه بسيطه غيتفقد. سي بيان.
دونك هو الا بغى يولي بحال قلتني بغى يولي ستابل، كيفقد ولا كيكتسب. يعني هاد لي كوش هذا من السهل انها تكتسب، من السهل انها تفقد الالكترونات. علاش؟ لان حنا كنعرفوا لا فورس داتراكسيون. لا فورس داتراكسيون راه شرحنا كتكون مقسومه على ار او كاري. لا فورس داتراكسيون ار او كاري هو الشعاع كما كنقولوا. صافي هذا هو ار بالنسبه لهاد الالكترون. بالنسبه لهاد الالكترون هذا ها هي ار. سي بيان. بالنسبه لي كوش دو فالونس هاد ار هادي كتكون كبيره. كل ما كانت كبيره هادي راه مقسومه، دونك راه داك لا فورس دو تراكسيون كتكون صغيره. سي بيان. كل ما كانت لا فورس دو تراكسيون صغيره كل ما كان عنده الاحتمال انه يتفقد داك الالكترون. يعني تجي واحد الطاقه بسيطه يتفقد، ولكن الا كانت فورس دو تراكسيون كبيره بزاف صعيب انه يتفقد. بحال هذا عنده صغيره غير صغيره، دوك هذا راه مقسومه، دونك غتكون عنده لا فورس دو تراكسيون كبيره، دونك صعيب انه يتفقد. هذا خاصو واحد الطاقه كبيره بزاف، فهمتي؟ دونك هاد لي كوش هادي هي كتحكم لنا، هي اللي كدير لنا لا رياكسيون شيميك. صافي. دابا حنا غادي ندرسو الحصص جاي ليزون شيميك. داك الليزون شيميك شكون اللي كيديروا هاد لي كوش دو فالونس. هاد لي كوش دو فالونس هما كيتفاعلوا لنا مع الرياضياتهم. هاد لي كوش دو فالونس مع لي كوش واحد الاليمون اخر هما اللي كيقدروا يتفاعلوا بيناتهم. هذه هي كتحكم في كل في التفاعلات. صافي. في لا رياكسيون شيميك. سي بيان. دابا فهمنا. سي تري بيان. الوغ المهم دابا خاصنا نعرفو نحددوها، لان هادي انديبوندونت بالنسبه لهاداك ليزون شيميك. لان غتقراو ليزون شيميك خاصكم تفهموا هاد لي كوش دو فالونس، خاص تعرفوا شكون هي اللي كيفاش نحدد لي كوش دو فالونس. صافي. شفنا لوكا الاولى فاش كتكون سامبل، هذه كتسمى لوكا سامبل. كيكون عندنا جوج صافي. راه سي سامبلومون هي كتكون من بعد واحد لي غاز غار. علاش قلنا لكم مهم لي غاز؟ كتحط لي غاز غار داكشي اللي من بعدو كيتسمى لي كوش دو فالونس. الا كان نفس الاليمون كيما نفس الطبقه هنا جوج. اما الا كان جوج ثلاثه نشوفوا لوكا الاخر. نشوفوا لوكا الثانيه. لوكا الثانيه الا كان الزيت كيساوي 32 اكزومبل. الزيت كيساوي 32. سي بيان. انت اشنو كنشوفوا؟ لا ميم ميثود. كنشوفوا شكون اللي قريب لهاد الزيت هذا. شكون اللي قريب؟ هي 18. صافي. 36 راه كبير عليها، كنشوفوا اللي صغير عليها وقريب عليها هي 18. كنحطوا ار هو الاول الارغون ياك، وكنكملوا. كيفاش نكملوا؟ الارغون كنعرفوا انه هو 3 بي اس 6 هو الترتيب الثلاثي، يعني 3 بي اس 6. كتمشي انت كتكون راسم هذه كتشوف فيها 3 بي اس 6 هي 3 بي، وراها اش؟ وراها 3 بي اس 3 بي اس 6 وراها 4 اس، وراها 4 اس او كاري. دونك حنايا عندنا 32. شحال خاصنا؟ شحال عندنا 18. شحال خاصنا باش توصل 32؟ دونك جوج غتولي 20. دابا خاصنا 10. 4 اس او كاري كما كنشوفوا هنا 4 اس او كاري. اش ورا 4 اس او كاري؟ ها هي 4 اس او كاري وراها 3 دي اس 10. 3 دي اس 10 ورا 3 دي اس 10 ورا 3 دي اس 10 اش كاين؟ 4 بي اس 6. دونك حنايا عندنا 18 ياك. 18 زائد جوج 20 زائد 10 30. حنا بغينا 32 يعني هنا تكون جوج. سي تري بيان. 32 هادي اش كتسمى لا كونفيغوراسيون الكترونيك. ماشي غيال. حنا خاصنا نحطوها غيال حقيقيه اللي كنلقاو حقيقيه، يعني كنسبقوا الصغير عاد الكبير. يعني ار ها هو ها كنكتبوهم. دونك هنايا شكون اللي صغير؟ هنا هي 3 كنسبقوا هادي 3 دي اس 10 اش وراها 4 اس او كاري و4 بي او كاري صافي. تبع معايا. هادي اخر ديغنيير. هادي هي التاليه. هادي هي كوش التاليه. هادي اللي عندها 4 هادي كتسمى كوش دو فالونس. هادي كتسمى كوش دو فالونس ياك. انت قلنا ان اللي من بعد هاد لي غازا كاملين كتسمى كوش دو فالونس، ولكن هنا راه عندنا 4 وهنا 3. دونك هادي كوش دو فالونس. دابا غادي نشوفوا واش كوش دو فالونس ولا لا. صافي. الا كانت تبع معايا، الا كانت هاد الدي هادي ستابل. كيفاش ستابل؟ يعني عامره ساتوري كامله، يعني بلان كامله. كما كنشوفوا هاد الدي راه 10 يعني بلان. دونك الا كانت بلان هادي كتسمى كوش دو كتدخل
كيدخل مع لي كوش مع كوش دو غور صافي. كوش دو غور يعني هادو بجوج كيتسمى كوش دو غور، وهذه هي لي كوش دو فالونس. الا كتحدد لي كوش دو فالونس هي هادي. علاش؟ لان هادي عامره وكان ما كانتش عامره فيها تسعود، دوكا غادي تدخل مع لي كوش دو فالونس. سي سامبلومون دابا راه شرحتها لكم مزيان، ما كاينش البروبليم دابا صافي. راه شرحتها لكم مزيان. دابا نشوفوا اكزومبل اخر اللي غادي تكون هذاك تكون فيه كوش دو فالونس بحال زد ايكال 23. نشوفوا 23 كنشوفوا اقرب واحد ل 23. شكون هو اقرب واحد؟ هو 18، هو ار 18. انت 18 شحال بيناتها؟ 18 و 23 عندك جوج هي 5 د الالكترونات. دونك حنا كنعرفوا ان كتحد فاش في 3 بي او 6. هي 3 بي 6 اش وراها 4 بي او كاري زيد 4 بي او كاري وراها 3 دي اس واحد، لان حنا بغينا 3 د الالكترونات ياك 3 ماشي 3 5 شنو عندنا 3 5 هي جوج يعني 3 يعني 5 خاصنا يعني 3 نورمالمون خاصو يكون 3 زائد جوج هي 5. سي بيان. دابا هي هادي. دابا هادي كتسمى اش كتسمى؟ هادي كتسمى لا كونفيغوراسيون الكترونيك، ولكن حنا بغينا لا كونفيغوراسيون الكترونيك غيال، كنحولوها لغيال عاد باش كنحددوا لا كوش دو فالونس ار غيال. كنسبقوا ديما الصغير ديما هذا 3 دي اس 3 4 اس او كاري. سي بيان. الوغ هادي كتسمى كوش دو فالونس. اخر كوش عندنا 4 هنايا، الربعوات كاملين كيتسمى كوش دو فالونس. عندنا 4 وحده هادي كتسمى كوش دو فالونس في البي، نسميوها في صافي كوش دو فالونس. دابا هاد 3 دي واش داخله مع لي كوش دو فالونس ولا داخله مع ار مع لي كوش دو غور؟ هذا 3 دي. هاد 3 دي كيما كنعرفوا ان دي كتعمر ب 10 د الالكترون، ولكن فيها 3 يعني ما عمراش، يعني ماشي ستابل، يعني كتدخل مع لو كوش دو فالونس. يعني هذه كامله كتسمى كوش دو فالونس صافي. وهذه كوش دو غور سي تري بيان. دابا شوف درنا 3 الحالات سي سامبلومون. دابا راكم غتضبطوا المسائل ديالكم. غنشوفوا الحاله الاولى كتكون عاديه. علاش؟ لان كنديروا لي غازغا كنكتبوا غازغا اللي عندنا واللي وراه كيكون طبقه واحده، كيكون جوج راه ما كاينش المشكل، ما كنلقاوش واحد البروبليم. يعني هذاك الشيء اللي بقى نيت من بعد لي غازغا كنسميوه كوش دو فالونس. علاش؟ لان عندنا جوج، ما عندناش 3 ولا 4 صافي، عندنا جوج ولا كيكون عندنا 3 داكشي كنسميوه كوش دو فالونس. نشوفوا الحاله الثانيه لقينا مشكل. علاش؟ ورا لي غازغا لقينا طبقه 3 و4 صافي. اخر طبقه كنديروا بعدا ليكريتور غيال ياك بعدا، واخر طبقه كنسميوها كوش دو فالونس. هذه 100% كوش دو فالونس. كنشوفوا هاد اللي صغير عليها ان موان زان، هذه اللي سميناها ان، هذه كتسمى ان. هاد ان موان زان كنشوفوا واش عامره. الا كانت عامره كامله كنسميوها كتدخل مع الارغون، يعني كتدخل مع لي كوش دو غور. الا كانت ما كانتش عامره كامله دونك كنسميوها لو كوش دو فالونس. سي سامبلومون بسيطه. دونك ها هي الحاله الاخرى كتبناها هكا كنديرو كريتور غيال. كما كنشوفوا ان هاد التاليه هادي كتسمى كوش دو فالونس. كنشوفوا هادي واش كامله ما كاملاش، احنا دخلناها من لي كوش دو فالونس. هادي كامله دخلناها مع لي كوش دو غور. الوغ نتمنى لكم حظ موفق في الدراسه ديالكم، ونتلاقاو في كور جديد ان شاء الله. دونك هذا راه مهم بالنسبه ليزونشيمي. كندخلوا ان شاء الله الحصه الجايه في ليزونشيمي، خاصكم فاهمين هاد لي غازغا باش انكم تضبطوا المسائل ديالكم. نتمنى لكم حظ موفق في الدراسه ديالكم، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.